نافي. ايوه صراحة تشوفي لي نانسي عجرم ليش هذه كبيرة وانا تبان هي بنتك. ليش؟ لانك انت نفسية. نانسي عجرم تعيش الحياة ومركزة في حياتها، انت مركزة فيها، ما راح ضاع عمرك وشبتي. وانت شوفي الناس، لو انت عايشة حياتك ومبسوطة ونفسيتك حلوة وتفرفشين وتضحكين تمام وما تمسكين في الاشياء تكلفي نفسك مسؤوليات، ما راح تكوني كده. بس انت شو راح تفطسي نفسية. انت هي نفسها اللي تروح عند هيفا وهبي ونانسي عجرم تكتب ازمة منتصف العمر. والله انت اللي عندك ازمة بداية العمر. انت يا عمر اللي عندك ازمة بداية العمر. انت اصلا لسه ما بلشتي العمر تمام وعندك ازمة، مو قادرة تتقبلي الناس ولا تتقبلي ابوك ولا تتقبلي امك ولا تتقبلي اخوانك الورعان ولا تتقبلي الورعات خواتك ولا تتقبلي نفسك، تفي على نفسك كل صباح. فاكيد الله يسعدك انت اللي عندك ازمة بداية العمر. عيشي صغيرة عشان تضلي صغيرة. بدك تعيشي كبيرة تسوي نفسك عاقلة، خليكي تتورطي في التجاعيد وفي الهم والضيم تمام. ويوم تصيري عجوزة فعلا، تصيري عجوزة حقيقية، تصير فيك المراهقة المتأخرة. ليش؟ لأنك أنت لما كنت صغيرة كنت تقولي نفسك إنك كبيرة. يا الله العظيم كده خزوقتكم الحياة، خزوقوكم الناس، والله يخزوقوكم، ضحكوا عليكم ترى. جلسوا يقولوا لك انت كبرتي وانت لسه صغيرة. انت كبرتي يا بنتي اجلسي، انت كبرتي. انت كبرتي يا بنتي اجلسي، انت كبرتي. ضليتي جالسة يوم كبرتي تورطي. ليش؟ لانه الناس يقولوا لك كبرتي خلاص شافوك كبرتي، خلاص ما صاروا يقولوا لك شيء، انحاشوا عنك وتركوكي وانت ضليتي شو متورطة. لا انت عشتي طفولة ولا مراهقة ولا انوثة ولا اي شيء تمام ومو عارفة تعيشي شايبة. ليش؟ لانه خلاص انت عشتي شايبة في 18 سنة. هلا مو عارفة انت شو تسوي، تموتي، خلاص تموتي. ضحكوا عليكم، والله ضحكوا عليكم، صدقتوا. يقولوا لي كبرتي قولوا لي كبرتي، قولوا انطم انت اللي كبرت. لساتني ما دامي عايشة اتنفس فانا اعيش، عندي صحتي، ارقص، اعيش الحياة وبس.